الحاج طبعا هيعرفنا بنفسه، وهنشوف المهنة ديت، وهنشوف النظام ايه. وطبعا الموتوسيكل اللي انتوا شايفينه دوت ده عليه العدة كلها، عدة الشغل يعني وعدة السند. فهنشوف طبعا عم محمد. تعرف بيك؟ انا محمد سيد عثمان في مصر القديمه. المشروع دوت انا عملته بعد ما كنت انا ليا محل في الجياره والهد. عملت المشروع ده عشان اطبق عليه عشان اتفزع منه. تمام. ده سن حجر ميه بنسن عليه بعد الاول الجلخ وبعد كده الميه. ده حجر ميه. ده الاول بنسن عليه حجر الجلخ او هنا الجلخ، نخلص هنا وبعد كده ننزل عليه. واحده واحده يا محمد. احنا دلوقتي ده هتسن عليه الاول، صح كده؟ ده الجلخ، صح كده؟ وبعد كده تاخد على الحجر الميه. المكنه دي يا عم محمد كلها على بعضيها كده انت اللي عاملها؟ يعني ده حق اختراع ليك ده. انا حضرتك ده يعني عاملها على اساس انا عشان ما اعرفش اقرا واكتب. حته الرخصه ديت صعبه، فانا عاملها على اساس ما حدش يسالني في حاجه في حته الرخصه ولا الكلام ده. يعني نظام عجله زي العجله ليها بدال. فبالبدال دوت انت خرجت من قصه الرخصه. الرخص ديت انت مركب لها زي ما احنا شايفين كده موتور بتاع 110 اللي هو بتاع الاطفال. عم محمد مركب لها موتور بيجي بادي للاطفال. بتاع الاطفال اللي هو البيجي بادي. طبعا زي ما انتم شايفين ده يعتبر اختراع طبعا. تسلم ايدك عم محمد. وطبعا بيحاول يحل مشكلة السن اللي اندثرت يعني بالنسبة للناس اللي بتمشي في الطرق يعني. عم محمد بقالك كم سنة يا عم محمد؟ أنا بقالي 40 سنة في السياسة. بقالك 40 سنة. كنت الأول قبلها دي كان عربية ب4 عجلات حجر مية بس زق. الناس اللي بتمشي في الطرق يعني. عم محمد بقالك كم سنة يا عم محمد؟ أنا بقالي 40 سنة في السياسة. بقالك 40 سنة. كنت الأول قبلها دي كان عربية ب4 عجلات حجر مية بس زق. اللي هي كان أبويا الله يرحمه كان عملها لي، كنت بشتغل فيها. بعد ما أبويا توفى أنا وربنا فكرت بقى الفكرة ديت. ان انا تطور من نفسنا ده اختراع ده يا عم محمد. اختراع يا عم محمد. عموما طبعا احنا داخلين على العيد الكبير، واكيد السن السكاكين والمقصات بقى. زمان كان يقول لك ايه سن السكينه وسن المقص، صح؟ انا ماليش، انا ليا زباين يعني ليا زباين بقى. ربنا يا رب يديك الصحه ويكرمك، واحنا بنحب الناس الشقيانه. الرسول صلى الله عليه وسلم لما يعني بيقول يد من هذه، قالوا لا يا رسول الله هذه يد تعمل، قال هذه يد يحبها الله ورسوله. فربنا يكرمك وربنا يبارك فيك. وده اختراع يعني. والايام اللي جايه بقى ان شاء الله ربنا يكرمك فيها، ايام عيد الاضحى. بس ربنا خير، وطول ما انا مع ربنا الحمد لله مفيش اي حاجه بتقف قصادي. طول ما انا ماشي مع ربنا سليم واسجد له وراعيه، كل حاجه هتبقى حلوه بالنسبه لي. اتمنى ايه يا عم محمد في ايامك اللي جايه ان شاء الله؟ اسجد له وراعيه، كل حاجه هتبقى حلوه بالنسبه لي. اتمنى ايه يا عم محمد في ايامك اللي جايه ان شاء الله؟ لو حد يعني هيشوف الفيديو دوت ربنا بالستر من عند ربنا، عايز ربنا يوسع علينا يعني اللهم امين. يعني مش عايز تعمل عمره، مش عايز تعمل حج؟ والله انا
قول بس قول. عندنا على القناه ناس طيبه واهل خير يعني. أنا بالنسبه لي عشان شهاده الجيش وكده ما انت عديت شهاده الجيش بقى يا محمد خلاص يعني. انت كام سنه يا محمد؟ انا عندي 52 سنه. طيب يعني عدينا يعني ان شاء الله يعني. ان شاء الله اهل خير كتير ان شاء الله. حد منهم ان شاء الله يظبط لك عمره ولا حج كده ان شاء الله. كله تقسيم ربنا. كل سنه وانت طيب. سعيد بيك جدا يعني وشرفتنا ونورتنا يعني يا محمد. ربنا يخليك. شكرا. واخيرا ذهب الرجل الطيب سنان مصر أسن السكينة وسن المقص، مع وعد بلقاء آخر قريب مع أبو آدم الحاج محمد، مع أرق وأجمل أمنياتي. كان معكم أشرف أديب.